مع صوتك. خايف شوية. راك خايف خالد؟ شوية. من واش راكم خايفين؟ شحال من خطره يحوس يذبحنا، يقتلنا. قتلكم علاه؟ على حاجة ما كاش، على حاجة ما كاش. على حاجة ما كاش. يكذبوا عليه، يقولوا له شفناهم في هذه البلاصة هذه ولا شفناهم في هذا الاخر، يامنهم. يجي يجيب الموس وخطاها شغل هربنا من الدار، يجري مورانا بالطوموبيل. هربتوا من الدار؟ اه. هو علاش هربتوا من الدار؟ كان حيذبحنا، جبد غلق كاع البيبان وجبد الموس. وانا كنت حاسك بالحفا. انا صح. علاش الحق حتى وين كان حيذبحكم؟ كنا كملنا الخدمة وانا وياه، هبطنا وكان مورانا شو كان يعس فينا مورانا، كنا نمشيو هابطين راسنا ونمشيو، وكي كنا نمشيو ثما كانوا يستقموها في الطريق. عقبنا على واحد الجماعة، قال لي سمع هذاك الراجل قال لك اعطيني ال numéro تاع التليفون تاعك، وانا والله ما هدرت معاه ولا هبط راسي ونمشي. قلت له لا لا. راح جاب الموس وجا صوت جا ليا هكا، قال لي قرلي ولا دوك نتكيك هنايا. قلت له والله ما مدهولي، هاو التليفون وقلبوه. قال لي لا لا مدهولك. قلت له معليش مدهولي. قلت له روح سقسيه سقسيه وقول اذا مديتهولك ولا لا لا. ما حبش يفهم هكا. انا خرجت نجري بالحفا هكا من دار لدار نتخبى، دار يخبوني الاخرى يخرجني هكا.